السلام عليكم. الناس بدأت تتكلم بدري عن الدوري وحسم الدوري، وأكيد جماهير الزمالك منتشية بفوزها وأدائها وبتعادل النادي الأهلي والأداء اللي ظهر عليه وسلسلة اللا فوز يعني للنادي الأهلي الفترة الأخيرة. لكن الدوري لسه طويل والدوري في بدايته، والزمالك كان مع مدرب يعني غير مأمون يعني بصراحة. يعني ممكن في أي مباراة سهلة حصل معاه كتير زي كده. بيفوز في مباراة، ممكن ييجي في مباراة تفتكر إنه حيكسّر الدنيا، فتلاقي طبعًا أخطاء، وتلاقي إن الزمالك ما بيفوزش كما هو كان متوقع ليه. النادي الأهلي لسه في بداية الدوري، ليه مباراة متأجلة أو كان باي فيها، لو فاز فيها حيبقى في مكانة أفضل كهاني. ولكن مشكلة النادي الأهلي إن هو عنده فعلًا مشاكل في الفريق وفي الsquad، مشاكل كبيرة جدًا. هي المشكلة، مش المشكلة في إنه يعني متأخّر بعدد مباريات، لإن أنت لسه الدوري طويل جدًا، وفي مواجهة ما بين الأهلي والزمالك ب3 نقاط، والزمالك لسه هيلاعب بيراميدز، والدوري طويل 3، 4 مباريات هتلاقي فرق 10 نقاط. يعني الدوري رسميًا وحسابيًا لسه طويل جدًا، ما حدش يقدر يتكلّم فيه حتى لو كان الفرق أكتر من كده. لكن هي القصة في إن النادي الأهلي إيه هيحصل وإيه هيعمل. أنا أعتقد إن النادي الأهلي محتاج صفقات، ومحتاج يمشّي صفقات، يعني محتاج يمشّي ناس في غير حاجة إليه تمامًا، بل بالعكس اللعيبة دي بتبقى يعني عاملة مشاكل على النادي الأهلي، وعاملة ضغط على النادي الأهلي. يعني في لعيبة كتير النادي الأهلي في غير احتياج ليها، وفي لعيبة النادي الأهلي عاوز على الأقل، على الأقل باك شمال قوي جدًا. أعتقد الباك الشمال بتاع نادي المحلة ظهر بمستوى رائع، هو أفضل الناس اللي موجودة، وممكن يبقى سهل بأي رقم جيبه. أنت دفعت في لعيبة عادية جدًا، أرقام كبيرة. الدفاع على الأقل عايز مدافع سوبر، غير اللعيبة دي وغير نوعية اللعيبة دي، عايز باك يمين مع هاني، أو يغيّر هاني أو هاني. عايز مهاجم سوبر تقيل برضه. شريف أنا مش شايفوش يعني بصراحة مستعد إنه يبقى فعلًا مهاجم قوي، أو يبقى هداف للدوري أو غيره. في لعيبة برضه المفروض النادي الأهلي يتخلّص منها. يعني لعيبة كتير لازم تمشّي 5، 6، وتجيب 5، 6، ويكون في مدرب متميز، مدرب كويس، مدرب يليق بالنادي الأهلي. ده يعني بداية تصحيح المسار. دلوقتي النادي الأهلي يعوّض ده بالحماس، ويعوّض ده بصراحة عماد النحاس أنا شايفه فنيًا يعني مش للدرجة. يعني ممكن قُلنا إن الحماس هو اللي هيفرق مع النادي الأهلي، ما فرقش، ما كانش في حماس أساسًا، مش مسيطر. طيب النهارده كان عندنا مباريات قوية جدًا. يوفنتوس أمام بروسيا دورتموند 4-4. تخيّل الماتش لغاية الدقيقة 51 0-0، وال4-4 ده في الشوط التاني. مباراة ولا في الأحلام، ولا في الأحلام. يعني ممكن ناس بتقول إنه أفضل شوط في تاريخ دوري أبطال أوروبا كلها، ويمكن في تاريخ الكورة. أنت بتتكلم 8 أهداف، وسرعة وقوة وتضييع فرص وحاجات يعني في كرة القدم نادر ما تشوفها. اتكلم عن ريال مدريد بيفوز 2-1 بهدفين بضربتين جزاء أحرزهم إمبابي القوي المرعب. كارفاغال اتطرد في دقيقة 72. توتنهام فاز على فياريال 2-0، وأرسنال فاز على أتلتيك بلباو، وتوتنهام فاز 1 على فياريال. ده طبعًا في دوري أبطال أوروبا. الهلال السعودي قلب بالتأخر بتاعه أمام الدحيل القطري 2-1، والأهلي السعودي فاز 4-2 على نساف قرش. والوحدة الأردني بيفوز 2-1 على الاتحاد السعودي في أرضه يعني. والوحدة ده فريق قوي. طيب بالنسبة لإمام عاشور وزيزو، أعتقد زيزو ممكن ما يبقاش متواجد يعني أمام نادي الزمالك. الإصابات العضلية دي بتاخد وقت وبتطوّل، ممكن تاخد 3 أسابيع أو حاجة زي كده. أعتقد إنه مش هيبقى أمام نادي الزمالك، وده كويس. هيبقى في ضغط عليه يعني بصراحة لصالحه هو يعني. إذا اتكلمنا عن إمام عاشور فأعتقد هيبقى متواجد. مشكلة إمام عاشور
إنه إمام عاشور كاني إصابة الكتف دي يعني بصراحة هتسبب عليه ضغط، وهتخلّيه دايمًا قلقان يعني في المباراة. طيب بيراميدز أمام زد بكرة مباراة قوية، ماشي بيراميدز منتشر فوزه على الأهلي، وفوزه على أوكلاندز 3 في كأس القارات، لكن فريق زد قوي اللعيبة ممكن بيحصل لها تراخي لمّا تفوز في مباريات. الزمالك أمام الإسماعيلي، والإسماعيلي عنده نقص، أعتقد المباراة سهلة، لكن مع يانيك فيريرا اللي عوّد جماهير نادي الزمالك على إنه غير مضمون وغير مأمون الجانب، لا تعرف هيبتدي بتشكيل إزاي، ولا تعرف هيلعب إزاي. يعني دايمًا تذكّر ماتش وادي دجلة بعد ما كان منتشي وفايز، وبعد ما كانت الناس يعني خلاص بتقول الزمالك هيفوز، كان النادي الأهلي أمام سيراميكا هو الماتش الصعب ده يوم الجمعة. الخميس الزمالك والإسماعيلي الساعة 17:00، وبيراميدز في السهرة هيبقى أمام زد. لكن ماتش الأهلي وسيراميكا أعتقد ماتش صعب جدًا، جدًا، جدًا على النادي الأهلي، وخصوصًا في هذا التوقيت. أكيد النادي الأهلي لا يعني يحتمل خسارة نقاط، ولكن هو جمع فريق بصراحة صعب جدًا اللي هو فريق سيراميكا كليوباترا. أعتقد المباراة صعبة، النادي الأهلي بلاعيبته يقدر في المباراة دي يعني بصراحة مفصلية، مهمة جدًا، جدًا، جدًا. الفوز ممكن يبقى هو الشمعة اللي بيها يقدر النادي الأهلي يرجع تاني، يفوز في مباراة صعبة زي كده، ويستطيع بعد كده رغم الغيابات ورغم الإصابات ورغم المشاكل ورغم قوة المنافس، إلا إن النادي الأهلي يستطيع ب حماس لاعيبته، وإنه يقدر الواحد يتحمل إنه يعوّض الخسائر اللي فاتت. إذا اتكلمنا عن برضه حاجة كده حصلت، محمد العدل ده رئيس قناة النادي الأهلي سابقًا، بيقول النادي الأهلي شوفوا أهو المركز ال15، بس تعالَ آخر الدوري الأهلي هياخد الدوري، والدوري في الجزيرة بالحكام أو من غير الحكام. من غير الحكام دي حاجات تانية، خلّي بالك كمان ليها تفسيرات تانية، والحكام. طبعًا ده كلام لا يصدر من شخص سَوِي، شخص المفروض قيمة وقامة كبيرة جدًا في جميع المجالات، كورة أو إخراج أو غيره. يعني إيه الكلام الغير مسؤول، كلام غريب وكلام يثير المشاكل ويثير الفتن ما بين الجماهير. لمّا أقول كده بهذا الشكل إن الأهلي هيفوز بالحكام أو غير الحكام، المركز ال15، المركز 20، يعني زي ما يكون المهم هيفوز بالدوري. يا ريت ما كانش قال هيفوز بالدوري إن النادي الأهلي نفسه طويل أو غيره، لكن أنا أقول بالحكام أو غيره. طبعًا يعني تصريح غير مسؤول من شخص يعني كبير، كبير، يعني المفروض شخص كان ليه يعني مكانة كبيرة وقامة، رئيس قناة النادي الأهلي. يعني حاجة غريبة لمّا الشخص ب ب بهذا الشكل ويبقى متعصب، ده طبعًا موضوع صعب. نتمنى توفيق